ودلوقتي معادنا مع الفقره الاسبوعيه والدكتور احمد عماره استشاري الصحه النفسيه بالطاقه الحيويه، وهيتكلم معانا النهارده عن موضوع مهم جدا وهو راحه البال. راحه البال ازاي نقدر نوصل لدوت، وازاي ده بيأثر على حياتنا بشكل عام وعلى الصفاء الذهني وعلى كل حاجه في الدنيا. دكتور احمد ازي حضرتك؟ اخبارك ايه؟ بيك الحمد لله. نورنا. مساء الخير يا دكتور. راحه البال وكل الناس بتتمنى يكون عندها راحه بال وصفاء ذهني وكده واحساس بالسعاده، فعايزين يبقى عندنا تعريف كده من حضرتك لراحه البال هيكون ايه؟ طيب قبل ما اعرف راحه البال خلينا نتكلم في نقطتين مهمين. اتفضل. كلمه الراحه لو انا شلت البال وحطيت مكانها كلمه الجسم، راحه الجسم معناها ايه؟ ان الجسم يكون في حاله سكون وهدوء بعيد عن الصخب وبعيد عن الحركه والاكشن اللي الانسان بيعملها في اليوم. كويس؟ لو انا النهارده قررت ان انا اخلي جسمي في حاله راحه، هل جسمي هيكون في حاله راحه لوحده ولا لازم انا ابدا اخد خطوات علشان جسمي يوصل لحاله الراحه؟ اكيد انا لازم ابدا. لازم اخد خطوات. يبقى عشان جسمي ياخد حاله الراحه هطلع على السرير مثلا وهفرد جسمي وهسترخي خالص وادخل في النوم، فانا كده اخدت بالاسباب يقوم جسمي يبدا ينفذ الراحه ويرتاح. خلاص؟ طيب حاجه ثانيه بقى، نفترض ان انا النهارده عاوز اكل، والاكل في المطبخ مثلا وانا قاعد في الليفنج روم او قاعد في اي اوضه وقاعد ادعي ربنا للصبح، يا رب اكل، يا رب شبعني، يا رب شبعني، يا رب شبعني، هشبع؟ توكل. ايوه بالظبط. لازم ادعي ربنا يشبعني وفي نفس الوقت اقوم اخد بالاسباب علشان ربنا يشبعني. لو لم اخد بالاسباب زي قلته. خلاص؟ نيجي بقى لراحه البال. راحه البال هو ان يكون البال في حاله صفاء وهدوء وانسجام مع الاهداف اللي الانسان عاوزها في حياته. كويس؟ يعني راحه البال نقدر نقول ان الانسان لن يستطيع انه يصل الى راحه البال الا لما ياخد باسباب راحه البال. لو قاعد يدعي للصبح يا رب ريح بالي، يا رب ريح بالي، وهو اصلا كل صغيره بيكبرها وكل حاجه بيضخمها وبيبص على المستقبل بمنتهى السلبيه ويقول ده البلد رايحه في جحيم، ده الدنيا داخله على مصايب، ده احنا هنشوف ايام سودة، والكلام اللي بيتقال ده هو كده بياخد باسباب عدم راحه البال. يعني اول اسباب عدم راحه البال هي التشاؤم وتضخيم الاحداث. خلاص؟ يبقى لو انا عاوز اخلي بالي يرتاح، اول حاجه انوي ان بالي يرتاح، تاني حاجه اخذ بهذه الاسباب اللي هي من اولها ان انا ابدا احاول اتعلم تهدئه الافكار. زي ما انا بعمل تهدئه لجسمي عشان اروح في النوم، لازم اعمل تهدئه لفكري عشان هو كمان. طب ما ناخدهم واحده واحده بقى، ازاي ان احنا نعمل تهدئه لافكارنا علشان يبقى عندنا الصفاء الذهني ده ويحصل لنا بعد كده راحه البال. كويس. عشان اعمل تهدئه للافكار لازم بالظبط اعرف ان هي بالظبط زي التهدئه للجسم. انا بقوم شايل نفسي وامشي لمكان مريح، سواء كان كرسي وثير مثلا ممتع او مريح او سرير مريح، واقوم مستلقي عليه وسايب جسمي. عارف حاله الانتخه دي؟ ان انا بقوم مرمي على السرير. حلو الكلام. احنا كده بالظبط بنعمل مع خلايا جسمنا، بنسيبها تترمي على السرير. كويس؟ تمام. فالمفروض ان احنا نعمل مع خلايا مخنا كده بالظبط ومع تفكيرنا كده. الانسان لازم يكون واخد باله ان افكاره هي كيان زي ايده ورجله بالظبط، يقدر يتحكم فيها ويوجهها للاتجاه اللي هو عاوزه تحديدا. يعني لو النهارده قمت قاعد كده وقايل انا ههدي افكاري، في طريقه مهمه قوي وسلسه في البدايه بتبقى صعبه، بس انا هقول بس تدريب لذيذ جدا. تمام. الشباب ممكن يعملوه، ان انا ممكن اقوم قاعد في وابدا اركز على مناطق جسمي، اهدي نفسي خالص، ابدا اركز مثلا على الحذاء اللي انا لابسه واحاول استشعر ملمسه باطراف اصابع القدمين، وابدا احس ملمسه واحس هو دافي ولا بارد، وبعدين احس بيه ببطن القدمين، وبعدين احس بيه بالكعبين، واحس بيه بالقدم من فوق. انا كده بنسى كل الافكار اللي في الدماغ ومركز تفكيري على هدوء وحاله استشعار بنسميها العيش في اللحظه. هير اند ناو، انا هنا دلوقتي وافكاري كلها المبعثره دي انا هديتها وموجهها في اتجاه معين. تمام؟ وابدا اطلع من تحت على الملابس. كويس؟ اركز على الملابس، اركز على ملمسها بالجلد، اركز على منطقه البطن، اركز على الصدر، احاول وانا مثلا قاعد مغمض عيني كده احس تقل جلد البشره على البشره. جربيها كده.
غمضي عينك كده، ازاي اعمل غمضي كده؟ عينك، طيب غمضي عينك. غمض عيني. ركزي على البشره وحاولي تحسي تقل الجلد على البشره. ايوه بس عشان انا حاسه الناس كلها ما تتفرج علينا دلوقتي مش عايزه شوفي، اي حاجه انا كده بوجه افكارك للداخل، انت مركزه برضو على في الناس. الخارج. طب انا عايز اسالك سؤال، احنا دلوقتي الافكار مش احنا اللي بنروح لها، هي عاده اللي بتجيلنا. ازاي انا اقدر ارتب افكاري وانظمها واتعامل معاها؟ يعني هي بتجيلي ببقى طيب، ببطل حلو افكر جدا. اساسا. على فكره هي الطبيعي ان احنا اول ما نتولد كل حاجه في جسمنا بتتحرك لوحدها. تمام. صح كده؟ اه يعني شوف الطفل اول ما يتولد مثلا في كل جسمه اول اسبوع ورجله تلاقي عينه عماله وإيده. تعمل كده، بتلعب لوحدها. اه وبعدين نقعد قدامه يقوم مركز علينا وبعدين ورايح بعيد تاني. صح؟ ليه؟ لسه العين، يعني خليني اقولها كده بمفهوم لذيذ شويه، الروح ركبت في الجسم ولسه مش بتستكشف الجهاز اللي هي فيه. يعني العين والجسم المادي ده، الروح لسه بتستكشف ايه اللي عمال يحصل ده، ايه اللي انا شايفه ده. العين بتلعب، الايد بتتحرك والايد والرجل كله. وحاسس حاجات بالظبط. غريبه وسامع اصوات غريبه. لسه الروح مبقاش بتتاقلم. لسه في اتزان في الجسم. ايوه لسه الروح بتتاقلم على الجسم المادي اللي هي فيه. اللي بيحصل بقى ان الطفل اول ما يبدا نعلمه يركز بيبدا يبص علينا وبعدين تقوم العين تلعب تاني، يقوم يشدها ويبص علينا تقوم تروح تاني. يبدا مره مع الثانيه مع الثالثه اسبوع ولا 2 يتبرمج في العقل ان العين بقت ثابته. انا اللي بحركها، انا اللي بحركها، وبالتالي ما عادش ليها سماح انها تتحرك الا بامر مني. وكذلك الجسم. يعني لو انا النهارده مثلا، يمكن عملت لكم الموقف ده قبل كده وهعمله تاني، لو انا بقول لك دلوقتي بصي يا فاطمه الحقي ايدي بتتحرك لوحدها، قولي لي اعمل ايه؟ ها؟ هقول لك حطها. اوقفها ازاي؟ قولي لي. انت هتدي لها اشاره بقى من لازم ادي لها امر انها تقف. مم. هوقفها وهسرح تتحرك تاني، اقوم منتبه اوقفها اسرح تتحرك تالت، لغايه ما مره في مره تقوم واخده امر ان انا ما عادتش بتتحرك الا بامر من العقل. ايه الافكار كده بالظبط. انا جات لي فكره مشيت وراها وقعدت اعيط. بعيط ليه؟ فكر في حاجه تانية، فكر في الاوضه، فكر في الجو اللي انت فيه، فكر في نفسك، فكر في الجسم، فكر في اي حاجه مريحه. كل ما تسرح هات فكرك تاني، كل ما تسرح هات فكرك تالت، مره مع التانية مع التالتة هيتبرمج في العقل ان الافكار دي انا اللي عليا كنترول عليها، ما عادتش هتروح الا بامر منك. ايوه بس ده دخلنا في نقطه مهمه جدا، ان صفاء البال او راحه البال دي حاجه مؤقته وبتروح، ولا احنا المفروض نبقى عندنا راحه بال مستمره طول حياتنا؟ بصي صفاء الذهن وراحه البال للشخص اللي اول مره يجربها هي مؤقته وبتروح. يعني هو علميا الانسان بيحصل له حاله من صفاء الذهن وراحه البال بمجرد ما يوقف افكاره ويركز في حاجه في اللحظه الحاليه. يعني حتى الناس اللي بيعملوا يوجا او بيعملوا مديتيشن او تامل بيقوموا قاعدين مثلا قاعده مريحه كده ويبدا يركز على النفس، يغمض عينه وياخد نفس عميق ويركز على الهواء اللي داخل في الرئتين ويبدا يحسه ويستشعره بالرئتين ويطلعه تاني. او اللي قاعد على البحر عمال يتامل في شكل الموج قد ايه مريح. الحاله دي اسمها حاله لا فكر. انا عمال اتامل مفيش افكار في دماغي. اللي بيحصل بقى ودي حته مهمه قوي، لما يكون الانسان عمال يفكر تفكير كتير بيحصل زي ديستورشن للهاله بتاعته او للطاقه بتاعته، فبتمنع الطاقه المنظمه اللي ربنا وضعها في الكون انها تدخل تعمل بالانسنج او تعمل توازن لطاقه الجسم. يعني كل شويه بيحصل تفريغ لما حاجه تزيد، لو الموجب بيزيد بيحصل تفريغ، لو السالب بيزيد بيحصل تفريغ. تمام. لو انا عمال افكر تفكير كتير في تشوش ما بيحصلش تفريغ، فبالتالي احد الموجات بتبقى اعلى وبالتالي بيحصل لخبطه في الجسم والانسان بيكون مش طبيعي وحاسس ان هو جواه لخبطه نفسيه ودنيا ملخبطه. معلش دي واحده. لما انا اوقف افكاري بمجرد توقيفها بيبدا المجال يتفتح فالطاقه المنظمه بتدخل، اقوم حاسس بالراحه فورا. كمل سؤالك بقى. حضرتك قلت ان احنا لما افكارنا تروح، لما هنروح لافكارنا نرجع نفسنا تاني ما نبعدش. طيب في ناس بتفكر وهي نايمه وده بيقول لك انا صاحي متضايق وده برضو واحد اسباب تخلي واحد راحه بال. اتحكم ازاي في افكاري وانا نايم؟ ازاي ما افكرش وانا نايم؟ ما هو انا دلوقتي لازم اتعود الاول ان انا اوقف الافكار بتاعتي، لان انا لو ما وقفتش افكاري هتبدا بتهجم عليا وانا نايم وهتصحيني، وممكن حد يفضل قاعد عمال يفكر طول الليل فيصحى مرهق جدا وتعبان. تمام. وفي حته مهمه كمان لازم نكون عارفينها، يمكن احنا عملنا حلقه فيها انجز وانت نايم، سميناها انجز وانت نايم، ان اخر حاجه انت بتفكر فيها عقلك بيفضل شغال عليها طول الليل. فلو انت قبل ما تنام غمضت عينك وفكرت في الراحه والهدوء والفتره الجايه من ايامك واهدافك انت عاوز تعمل فيها ايه، هتنام مرتاح
فنومك كله هيكون هادي. لو انت عمال تفكر في مشاكل، يعني انا بس بستغرب من الناس. يعني تخيلي كده يا فاطمه، لو انا النهارده بقول لك بدل ما تسوقي وتخي مشوار طويل، انا عندي سواق والعربيه، السواق هيركب معاكي وقولي له بس يمين شمال هيوصلك. حاجه سهله ولا صعبه؟ سهله جدا. طب لو انت بقى تقولي لا لو سمحت انا عايز اسوق، وانت مالكيش في السواقه، ما تعرفيش العربيه ولا تعرفي مكان البنزين ولا تعرفي مكان الفرامل، كل شويه بقى متنشنه وماسكه الدركسيون ومش عارفه الفرامل فين والفتيس فين وقاعده متلخبطه. مين اللي عمل كده؟ انت. طيب ربنا قال لنا بقى يريد الله بكم اليسر، ادعيني استجب لك وسيب حمولك عليا واعمل باللي في ايديك وانا هوديك اللي انت عايزه. انت بقى بتعزل ربنا وعاوز انت تمشي الدنيا زي ما انت عايز، انت حر بقى. شيل الحمل وشيل كل الدنيا اللي انت اساسا لا تفقه في قوانينها الا اقل القليل، هتلاقي الدنيا كلها ملخبطه فوق دماغك. يعني حتى شوفي مثلا لما يكون واحد مثلا مخنوق او تعبان او حد قال له، يعني زي مثلا نفترض اللي بيحصل في مصر دلوقتي، في بعض الناس دلوقتي اصبح عندهم تخوف رهيب ان ممكن الدنيا تبوظ او يحصل كذا، او في جهات معينه بتتآمر وبتخطط علشان يحصل كذا او يعملوا كذا في مصر سلبي. فهو طول ما هو عمال يفكر في كده عمره في حياته ما هيعيش مرتاح، هيفضل على طول في ديستورشن او في لخبطه وتوتر شديد والدنيا ملخبطه معاه. لكن اول ما يقول انا هعمل اللي عليا وربنا وعدني ان لو انا ماشي كويس عمري ما هيحصل لي شر. شوفي حتى في آية في القرآن بتقول الذين إذا قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا. إيمانا يعني مؤمنين ومصدقين في ربنا. أكيد. وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء. ليه؟ أنا سايب الموضوع ربنا وبعمل اللي في إيدي، مش هفضل قاعد بقى كأنها اللي هحمي نفسي ولا اللي هعمل. أيوه مترقب والقفل والباب والتلفزيون والشارع. مصيبة. أنت ليه بتعمل في نفسك كده؟ ربنا بيقول لك سيب لي الموضوع واعمل بس اللي عليك. هتلاقي الدنيا بقت مريحة والدنيا بقت سهلة. طب يا دكتور، راحة البال اللي انا كنت لسه بسأل حضرتك عليها انها تبقى مستمرة معانا كده ويبقى على طول حاسين براحة البال بعد التمارين الكتير قوي، يعني مثلا كل يوم نعمل التمرين اللي حضرتك بتقوله ده عشان يبقى عندنا صفاء الذهن وراحة البال، وبالتالي ده خلاص احنا خدنا على كده بقى ده الواجب اليومي بتاعنا، وبالتالي ده بينعكس على حياتنا، بقينا خلاص عندنا راحة بال مستمرة؟ ولا راحة البال بتيجي زي ما حضرتك بتقول لازم برضو نسعى ونشتغل ونعمل وبرضو ما نفكرش في الحاجات السلبية ونفكر بس ان احنا عندنا دايما ايمان بالله؟ يعني هي بتيجي من ايه بالظبط؟ من الواجبات اللي احنا بنعملها طول اليوم ولا بايماننا بربنا ولا بالاثنين مع بعض؟ راحة البال زي ما قلت لك في التعريف بتاعها انها بتعمل حالة سكون في الافكار مع تناغم الفكر مع الاهداف. يعني لو قاعد ساكت كده ومريح بالي ما انتخ يعني هبقى هادي ولكني لم احقق اهدافي فهفضل عايش في عدم راحة بال. لكن انا هادي وباخد باللي في ايدي من غير ما ابدا اكلكع الدنيا، ما عنديش كذا ما عنديش كذا. يعني معظم الاشخاص لما يبدا يفكر في الحاجات اللي ناقصاه او الحاجات اللي مش عنده الدنيا بتبوظ معاه. لكن لما يبدا انا خلاص عندي الامكانيات دي فانا هادي وبسعى في حدود امكانياتي. انا عربيتي سرعتها 30 كيلو فانا همشي 30 كيلو وهوصل ان شاء الله. مش هبدا ابص بقى في ناس بتمشوا 100 و150، لا انا سرعتي 30 فانا ماشي على 30 ومريح بالي. ده هيفضل في حاله هدوء وصفاء ذهني وكل اهدافه هتتحقق بمنتهى السهوله. لكن قاعد ما بيعملش حاجه لا، لازم يكون في هدوء وصفاء مع سعي وفق الامكانيات اللي عندك للوصول لاهدافك. كل مره بقى لو سيبنا الشخص ده هتلاقيه كل فتره من فترات حياته بيبدا يبقى عنده امكانيات اكتر وادوات اكتر يكبر بيها سرعه مشيه. تمام؟ في حته بس مهمه عاوز الفت انتباه الشباب ليها، ان انا لازم اكون متاكد. يعني علماء النفس بيقولوا او العلماء بتوع الطاقه حديثا يعني ان الانسان لو قدر يفصل افكاره 5 دقائق في اليوم كل يوم خلال 3-4 شهور وضع حياته كله هيكون اتغير. لو قدر 5 دقائق بس يفصل عن العالم ويقعد في حالة اللا فكر لمدة 5 دقائق أو في حالة الانتباه لشيء واحد بس عمال أتأمله. يعني سواء أفكار سلبية أو إيجابية الأفكار كلها تماما؟ أقعد أتأمل سمكة مثلا في حوض سمك 5 دقائق ما أفكرش في أي حاجة خالص. أتأمل في البحر، أتأمل في النجوم. يعني في حديث نبوي بيقول تأمل ساعة خير من عبادة 70 عاما. تمام؟ والتأمل ده المفروض أصلا اللي هو في الصلاة. يعني أنا بعتبر بحكم تخصصي إن 95% من اللي بيصلوا ما بيصلوش صح.
بيؤدوا بس، ولكنهم لا يصلوا الصلاة اللي تفيد جسمهم وروحهم، ولكنهم بيصلوا الصلاة اللي تكتبهم حسنات عند ربنا. تقول لنا ازاي بقى الصلاة صحيح؟ من أهم شروطها إنك تبقى فاصل أفكارك خالص، مركز ومتخيل نفسك واقف قدام إلهك لوحدك، ما بتفكرش في أي حاجة، ومركز في الآيات اللي بتقولها كأن ربنا اللي بيكلمك. دي حتة مهمة قوي. أنت بتقول بصوتك وتتخيل إن ربنا اللي بيقول لك أنت الكلام ده، فأنت قاعد منتبه ليه كويس قوي ومركز في كل حرف بيتقال وكل معنى. فأنت بتفصل ذهنك عن الدنيا وبتبقى في حالة سكون مع إلهك، تشحن شحنة لا تتخيلها. يعني حتى في قصة شهيرة لما سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام عمل زي سباق كده ما بين سيدنا علي وسيدنا عمر، اللي هيخشع في صلاته ومش هيسرح خالص هياخد إحدى هاتين البردتين أو إحدى هاتين الناقتين، مش فاكر أي حاجة يعني، يا ناقة يا بردة يعني، أو اللي هو الشال تقريبا. فالاتنين دخلوا في الصلاة وفضلوا في حالة خشوع تام لغاية ما وصلوا للتشهد الأخير. ففي التشهد الأخير جه الشيطان لسيدنا علي وقال له ها انت فضلت قاعد اهو، هتاخد دي ولا تاخد دي؟ فسرح برضه وفكر فيها. تمام. فاذا هو تدريب عملي ان انت تبقى في حاله فصل الافكار، في حاله هدوء تام. حتى لو اللي بيقرا قران مثلا او اللي بيدعي سواء كان مسيحي وبيعمل العبادات بتاعته الدينيه، انت بتتامل في الايه اللي بتقراها او بتتامل في المعنى اللي انت بتقوله ومركز في معناه قوي. انت في حاله فصل. على فكره القرايه هي حاله حضور، الفرجه على فيلم هي حاله حضور، الا لو سرحت مثلا. فالتامل للطبيعه، التامل للجمال حاله. يعني لو الانسان بدا عشان يهدي نفسه ويوصل لراحه البال يكتر من حالات التامل في حياته. وانت خارج من البيت مثلا، بدل ما تبص على الزباله اللي في الشارع قول ايه القرف ده، بص على جمال السحاب وقول بسم الله ما شاء الله، وابدا وانت ماشي بس كده، او انت راكب اي مواصله، او انت راكب عربيتك، بس عربيتك لا ما ينفعش مواصله، بص في السحاب وتامل جماله، هتلاقي نفسك على ما وصلت بقيت مرتاح وفي حاله صفاء. بقى عبد الرحمن من القاهره بيتامل وعنده راحه بال ولا لا؟ الو عبد الرحمن ازيك؟ عبد الرحمن. ايوه مساء الخير يا عبد الرحمن، اتفضل. ايوه معاك. اتفضل يا عبد الرحمن، سامعينك ومعاك الدكتور. ماشي يا دكتور. ازي حضرتك يا دكتور؟ الحمد لله. اخبارك ايه؟ اهو تعبان شويه. اهلا بيك. اهلا وسهلا بحضرتك. هو حضرتك انا كنت عايز اسال، هي الحوار الصفاء الذهني يعني هي الخطوات او الستبس بتاعت ان انا اوصل لان انا فعلا اصفى بجد. يعني انا بقعد افكر كتير ان انا عايز، انا بدي اوردر لنفسي ان انا هصفى، انا ههدى، انا مفيش اي حاجه، بس برضو ما فيش صفاء، برضو دماغي بتقعد تفكر. وحضرتك انا دي فتره امتحانات وكده برضو. طيب هقول لك حاجه سهله ان شاء الله تعملها باذن الله. طيب هنجاوب عليه، بس معانا تليفون كمان. الوصول سريع للصفاء. طيب معانا تليفون من اسامه. اتفضل سؤالك يا اسامه. ايوه يا فندم. اتفضل سؤالك، الدكتور معاك. حضرتك بالنسبه للصفاء الذهني وكده، انا عندي صفاء ذهني رهيب جدا بس بالطبيعه. كويس، رائع. فحضرتك يعني ايه، حتى لما باجي انام بنام من غير ما افكر في حاجه خالص. كويس جدا، واكيد بتنام نوم عميق مريح جدا. طب سؤال حضرتك يا استاذ اسامه. سؤالك ايه؟ نعم. سؤال حضرتك ايه؟ وسعادتك لما بكون زعلان من حاجه، هسأل حضرتك، لما باجي اكون زعلان من حاجه انام ما افكرش فيها. كويس قوي، ما شاء الله عليك. فسؤال يا فندم ديت مخلياني ان انا ما ابقاش طموح، ان انا بنبقى في المركز الاول في حاجات كتير جدا. يعني ان انا راضي بقليلي وان انا راضي نبقى نمره 2 وكده. تمام. طيب شكرا جدا يا استاذ اسامه. طب معانا كمان عبد الله. الو عبد الله. السلام عليكم. عليكم السلام يا عبد الله، اتفضل. عليكم السلام ورحمه الله. يعني انا مش مرتاح بالي وعندي سؤال لضيفكم. اتفضل يا عبد الله. ايوه. يعني باختصار شديد وبصراحه، انا كنت في علاقه مع، يعني علاقه مش سويه، يعني محرمه. تمام. وتركتها من عند نفسي، يعني ايمانا مني انه العلاقه هذه لا يمكن تستمر. لكن يعني كان الطرف الاخر مش راضي، بس انا اجبرت نفسي انه انا اترك العلاقه هذه. لكن من بعد ترك العلاقه هذه واجبار نفسي عليها، صرت ما عاد يعني اعرف انام، ولا يعني حتى صرت افكر في الطرف الاخر انه اكيد في شيء، انه حاسس بالتأنيب عنده يعني. مش. نعم. حاسس بالتأنيب؟ لا مش تأنيب، لا. مال؟ انا مؤمن انه اللي انا عملته صح.
كويس. بس بتجينا افكار انه الطرف الاخر الان جالس بيتالم تعبان حاجه زي كده، وممكن يكون هذا التفكير مش صحيح. تمام. طيب فكيف ميرسي أتخلص جدا من يا عبد الله، مثل هذه فكرتك الأفكار؟ وصلت وهنجاوب عليك كمان شويه. هنبدا بعبد الرحمن. عايز بقى خطوات عمليه للصفاء الذهني. طيب. هو دايما ودي حاله هدي كمان مرحله امتحانات عنده. هدي هو بالمناسبه احنا كنا عاملين فايل للشباب اللي عندهم توتر في الامتحانات. هتلاقوه على الصفحه عندكم، اسمه احمد عماره توتر الامتحانات. عامل فيه فايل مدته تقريبا تلت ساعه. هات بس هيدفون حطه في ودنك واستلقي في مكان هادئ كده في البيت او في اي مكان هادي، وغمض عينك ونفذ اللي في الفايل. بعد 7 ايام بالظبط هتودع التوتر والقلق بتاع الامتحانات للابد ان شاء الله. دي حاله. الحاله الثانيه ان انا ممكن عشان اسهل ان انا ادخل في حاله الصفاء احاول ابحث عن اي فايلات اوديو، ملفات صوتيه يعني فيها اصوات بحر او موج او شلال او اصوات طبيعيه، واشغلها لمده 5 دقائق او 10 دقائق. ودي مهمه جدا تتعمل كل يوم، يعني هي بالظبط بنفس اهميه الاكل. يعني لو انت مع يعني الناس اللي لا يصلوا الى حاله الصفاء والاسترخاء اليومي ولو على الاقل 5 دقائق كانه ما بياكلش كل يوم، شوف جسمه هيحصل له ايه. الروح بتحتاج حاله من الصفاء لازم في اليوم على الاقل 5 دقائق او 10 دقائق. فانا اقوم اشغل الفايل واقعد اتامل، اغمض عيني واتخيل حتى كمان مكان كنت فيه بحبه، او وانا قاعد على شاطئ البحر، او حتى ممكن اتمادى في التخيل واتخيل الميه بتنزل على رجلي كده دافيه جميله او بارده منعشه. تمام. ممكن اعمل حاله الصفاء دي لو انا الدنيا برد دلوقتي، فممكن ادخل تحت الدش واخلي الميه تبقى دافيه مريحه واغمض عيني واستمتع بحاله الدفء اللي نازله من الميه. ممكن اقعد 5 دقائق في حاله استرخاء. بس يا رب خلي بالك نعرف المية- ال5 دقايق دول ناخدهم من الحياه. بس الميه هي دي المشكلة. فاللي انا اقصده يعني في ادوات او في تولز كتير الواحد لو بدا خطوه خطوه يعملها هيبدا بتدرج مره مع الثانيه. بالظبط. اول اسبوع شيء طبيعي، هتحس انك نافر وانك كل 5 ثواني في 20 ثانيه تشتت. بعد كده يبقوا 10 ثواني، 20 ثانيه، 40 ثانيه، تمام. دقيقه ونص، لغايه ما تلاقي بعد اسبوعين بالظبط الموضوع بقى طبيعي جدا وسهل انك تعمله. المواظبه اهم حاجه على التمرين يعني. المواظبه عشان تكسر دائره الارتياح او الكومفورت زون وتبدا تدخل في حاله الصفاء والروقان تمام. يعني تتفنن طيب. انك تكون رايق بمنتهى البساطه. تمام. انا عايز حضرتك سؤال. طب اسامه لسه ما اسامه عنده مشكله. طيب مش اسامه حل استاذ مشكلة. اسامه عنده مشكله ان هو دايما راضي في كل حاجه، وده طبعا دي اهم حاجه في الدنيا، انت تكون راضي بحياتك. بس عنده بقى اللي هو مش طموح، انا برضى بالمركز الثاني دايما. ما هو الانسان اما يكون راضي دي حاله كويسه جدا، ولكن لازم يكون حاطط قدامه هدف ان انا اتطور. يعني احنا موجودين في الدنيا عشان نبدا نحس، ودي ميزه التنافس، ان انا ابدا احس بالتنافس ما بيني وبين كل اللي حواليا، تنافس شريف والكل يطمح لانه يكون احسن. يعني في مره قصه شهيره، مدرس طلب من طلاب عنده في الفصل، وزع عليهم ورق وقال لهم كل واحد يرسم رسمه، اي رسمه تيجي في دماغه. الطلاب كلهم قعدوا يرسموا، وبعد ما رسموا لم منهم الورق وقال لهم الورق ده كله هيدخل مسابقه احسن رسمه في الفصل، والفايز هياخد جائزه كبيره. فكله قال يا ريتني، طب كنت تقول لي، طب كنت عرفتني ان في مسابقه. قال له طب انت ليه من البدايه ما تبقاش تحاول؟ انا طالما عملت حاجه لازم اعمل احسن حاجه. حتى عندنا في الدين ان الله يحب اذا عمل احدكم عملا ان يتقنه. يعني ايه يتقنه؟ يعني يتعامل معاه ان انا مفيش حد هيطلع الشغل ده احسن مني. لو الانسان بيفكر بالمنطق ده هتلاقيه كل مره غير راضي على اللي هو فيه، وعاوز، هو مرتاح بس عاوز يطور نفسه للاحسن. وبالتالي امتى تعرف بقى انك بتتطور؟ بص على الحاجه اللي انت عملتها، هتلاقي نفسك مستمتع وفرحان، واو جميله جدا. سواء انت مثلا مذيع اتفرج على حلقه، انا كنت كويس قوي ما شاء الله، سيب نفسك شهر وتعالى بص على نفسك وقول ايه ده؟ لا لا لا، ده انا كنت وحش جدا، ده انا عايز ابقى احسن. ده معناه تطور. طالما الحاجه اللي كانت بتعجبك بعد اسبوع ولا 2 ما عادتش عاجباك وشايف انك ممكن تضيف، ده مؤشر رائع للتطور، وده معناه انك ماشي كويس قوي. لكن لو انت جيت بعد سنه بتبص على اللي انت عملته ومستمتع بيه، دي مصيبه. طيب دلوقتي اوكي طب اخر عشان اخر برضو اتصل بينا وكان عنده مشكله في حياته، ان هو عمل حاجه غلط في حياته بس مش حاسس بالتأنيب، ودايما كل فتره كده بيحس ان افكار بيجيله انت عملت حاجه غلط، ما عملتش حاجه غلط كده، يعني يعمل ايه؟ طيب هو كان بيعمل حاجه غلط وبعدين وقفها، ودي حته كويسه جدا. النقطه المهمه جدا بقى ان الانسان لما يكون بيعمل اشياء سلبيه او ذنوب ومحرمات ويوقفها،
الشيطان مش هيسيبه. فلازم يبدا يجيب له افكار نيجاتيف، وهو نفسه قال انها قد لا تكون حقيقيه، وهي في الغالب هتكون مش حقيقيه. وبعدين مفيش حاجه اسمها حد بيزعلان عشان انا وقفت. يعني انا النهارده مثلا بقابل واحده كل يوم، فقررت ما اقعدش اعمل كده عشان حرام، فهي تزعل. ده مش مبرر ان انا افضل قاعد متالم ان هي زعلت عشان احنا وقفنا الشيء الغلط او الحرام. ولازم احط له اطار صح او اطار شرعي عشان يمشي. ثانيا لما تبدا تجي لك الافكار، اقعد انت كمان، لان مولد الافكار في اللحظه دي بيكون مولد نيجاتيف اللي هو عندنا في الشرع اسمه الشيطان. انت ولد افكار عكسيه، اوتوماتيك هتنزف الفكره السلبيه. لكن لو انت قلت انا خلاص هي اكيد فاهمه الوضع كويس جدا، وبعدين لو هي مش فاهمه يبقى هي ما تستاهلش ان انا اكون متألم عشانها. طالما هي فاهمه خلاص ان شاء الله تبقى فاهمه كويس قوي ومقدره الوضع، ولازم هتفكر بوزيتيف وحاسس بالألم تجاهها. ادعي لها ربنا يهديها، ربنا ينور بصيرتها، يا ربنا يا رب يريح بالها. يبقى انت عملت اللي عليك، وابدأ تخيل لما ربنا يستجيب دعائك ويريح بالها هتبقى هي عايشه ازاي وانت عايش ازاي. فانت دخلت بافكار بوزيتيف ايجابيه نسفت بيها الافكار السلبيه. واحذر انك تهرب من الافكار السلبيه، لان الهروب مين اللي بيعمله؟ القوي ولا الضعيف؟ ضعيف اكيد. فاللي بيهرب من فكره بيديلها قوه في العقل الباطن تهاجمه اكتر وتبقى اقوى بكتير. تمام. دكتور احمد عماره استشاري الصحه النفسيه بالطاقه الحيويه، بنشكرك جدا. اشكرك جدا شكرا جزيلا. بعد الفاصل تحويل قش الرز كبديل دهني لتخفيف السعرات الحراريه في المواد الغذائيه، استنونا.